السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا نداء الناس المقيمة بإسبانيا، الجالية العربية المسلمة المقيمة بإسبانيا والناس اللي في أوروبا. الله يجازيكم بخير، اللي عنده شي فلوس، اللي عنده شي اللي بغى يساهم يعاون خوتو المسلمين اللي كاينين في المغرب، الله يجازيكم بخير. الناس عندهم خصاص ديال الخيام باش نستروا عورات المسلمين والمسلمات. راكم عارفين الاخوات ديالنا، كاينه المراة المتحجبه، كاينه بزاف ديال الحوايج. المهم راكم عارفين، اللي بغى يعاون ويساهم بفلوس ما كرهناش. اللي حداه شي مسجد يدي لي شي مسجد، يدي ليه ديك البركة. اللي بغى يا اورو يا 5 اورو يا 10، المهم شوية على شوية راه كيتعاونوا الناس، وغادي نعاونوا ان شاء الله الناس اللي في المغرب. اللي حداه شي مسجد يدي ليه ديك البركة، واللي قدر عنده القدرة، عنده ال poder باش انه يمشي يشري هذوك الخيام ويعاون الناس، مرحبا. المهم اي حاجة درتوها مرحبا، ولو انكم تبارطاجيو غير هذا الفيديو راه مزيان، غادي يشوفوه ناس اخرين وغادي نتنفعوا به ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.